السلام عليكم. نبدأ وصفتنا اليوم شيبس الكرادة. آخذ بوتيتة، طبعا أختارها كبيرة أحسن، أنا ودي تبين القطعة كبيرة. أقشرها وأسويها شرائح رفيعة، أسويها بهذه الماكينة بالمكشارة، أسويها أكملها أنقعها بماي حار لمدة 10 دقايق، تكون كلش رفيعة كلش رفيعة، تكون تصير مقرمشة وطيبة. بعدين نصفيها ورا ال10 دقايق، نتركها بمي بارد، مي بارد بارد كلش، ثلج من الثلاجة. طبعا هاي ايد فضولي، يكون بارد ثلج. ننقعها بالمي البارد، بارد كلش ثلج. وهسه نخلي الطاوة على النار، نخلي زيت هواية، طبعا يكون غزير بس يحترق عندنا الزيت. نبدي نشتغل، ناخذ الرقائق مالت البوتيتة، خليها بالزيت. طبعا لازم نخلي وحدة وحدة، من ناخذ مجاميع ونخليها بالطاوة، لا غلط، لأن راح يتكتل وما ينفصلن واحدة عن الثانية. هسه انتظرها شوية، أسوي الكمية كلها اللي عندي أقضيها. طبعا هاي الوصفة يكيفون عليها الجهال كلش يحبوها، لأن شيبس مقرمش، وشيبس الكرادة مشهور بس هواي ناس ما تعرف طريقته. أتمنى وصفتي تعجبكم، وتدعموني بلايك واشتراك. هسه ننتظر شوية. طبعا أنا فيديو مخليته كلش بطيء، ما دا أسرعه، أقلبه كله. أهم شي ما يتقلى مجاميع، وحدة وحدة. طبعا أخلي مصفاة يكون أفضل من أقليه، حتى يوشي الدهن بيه أفضل من الكرينس. تكون النار هادئة أفضل من ما نار عالية. وهاي البهارات نضيفها شيبس الكرادة: لبن وأعشاب، دجاج مدخن، كجب، وهذا اللي بالماعون هذا خل أبيض نضيفه إلهن، طبعا يعطيهن فد نكهة أو طعم كلش طيب. هسه أبدي أطلعهن. كملت هاي الوجبة مثل ما قلت لكم بالمصفاة أفضل حتى يوشر الدهن. أتمنى تعجبكم وصفاتي، وتدعموني بلايك واشتراك. أخلي الوجبة اللي عندي الثانية. وهسه راح نضيف البهارات على الشيبس كله حتى يعطيها طعم أطيب، نرشه كله فوقه. وهسه نسمعكم القرمشة من فضولي.